مليكة، اتصلوا بيا ناس من l'Espagne، واحد بكوارطو بكلش يخلص 9 اورو، 9 اورو في الساعه. واللي قال لك اللي يخدموا الفلاحة وكايكينيا يخلصوا 4 اورو في الفلاحه، يخلصوا 4 اورو للساعه. 4 اورو ما فيهاش، راك شايف، ما كاش كيفاه. واش رايك الحرقة في شالوتي؟ شالوتي ما فيهاش ال risque كيما بوطي، شايف. انا ما نحرش الناس على الحرقة، ولكن الا صت كيف تخبى تخبى. dédicace ليك نصرو من فرانكفورت، معاك ناس البقعة. تحياتي ليك حسام خويا، تهلا في روحك وتهلا في الشوابين خويا حسام، ناس فرانكفورت. هاي 5 غير 4 دقائق. المغرب هنا يبدا يطيح المغرب على 5. ما في رمضان كنا نفطروا على 5، رحمة ربي. قال لك راك قديم فما، ماشي بزاف، 8 سنين، 8 سنين par rapport اللي عنده 30 سنة هنا، اللي عنده 40 سنة كي والو، شايف يا خويا. والله الغربة واعرة، أنا راني في بلادي ومغرب، راني حاس بك يا محمد. oui الوحش تاع الوالدين، كي تقعد سنين ما تشوفهمش توحش بزاف، هذيك هي الغربة تاع بصح. كي تكون مع والديك ما تحسلهاش، ما تحسش بالغربة كي تكون مع والديك، ولكن كي تكون بلا والديك تحسلها بزاف كاع. كيما انا هذو اليامات راني متوحش مليار، نكذب عليك والله غير توحشت طمان، نكذب عليك قلبي يتمزق. كيما قلنا الغربة كي تكون مع والديك ما تحسلهاش، كي تكون مع بلا والديك اللي تحسلها بزاف. اسمها ماشي شباب، اسمها غربة، اسمها يخوف غربة. واحد وهراني الله يرحمه مسكين بغى يجيب مرته، والله ما قدر يجيبها. مرته دار لها dossier، وهنا كي دير dossier لمرتك لازم تخلص 10000 دولار، كانت 7000 ومن بعد زادوا لها ولات 10000 دولار. 10000 دولار تخلصها غير عند l'immigration. ورفضوا له وراحوا له الدراهم وراحوا له كلش، وما يرجعوا لكش دراهم، ما يربونسوا لك والو. عطاش ترى نشرب شوية ما مسباله، كي نشوف هذيك السباله نتفكر السباله تاع الجزائر، ما بقاوش هذوك السبابي تاع الجزائر، ها بلاهم كاع. Bonjour tout le monde, bonne journée à vous tous. والله غير راني نعرف الفرنساويه مليكة، ها والله غير نضربوا معاك شهر نتعلم ذراع. او بديت نسمر شي كلمات مليكة. راني رايح على شلف كاش ما خصك، هنا راني هنا ماشي مشكل. الله يحفظك فريدة، سلامتك والله سلامتك فريدة. انا jamais نقول واحد جيب لي حاجة ولا jamais jamais jamais، ما نقدرش. بارك الله فيك على كل حال، ميرسي. حاج ابراهيم قال لك راك طير فرونسي، انا مفريني في الحدوره في الفرونسي خويا الحاج ابراهيم، والله غير مفريني في الحدوره. العين العين سباله سباله. هنا المقابر ودايرين لهم سبابيل، على باليش علاه في كل صف دايرين لهم سباله. ما شفتوش يما، ان شاء الله يولي بخير وتولي بخير انت ثاني ان شاء الله. مادي الله يحفظك خويا، ربي يفرج عليه ان شاء الله. وعليكم السلام محمد شريف. شفتوا خاوتنا مساكين يروحوا لدبي يخدموا على رواحهم، يقول لك زعما دولة مسلمة وجوامع وإمام وقايكينية، ومن بعد يلقاو رواحهم مشاكل تاع دراهم ولا سوا مشاكل. Normalement المسلمين مع بعضهم البعض، هذا ما يخلي على هذا normalement، ولكن راكم تعرفوا العقلية كيفاه. انا خدمت مع المسلمين وخدمت مع القور، ماشي كيف كيف رضوان، والله ما كيف كيف. انت بالك ما جربتش، انا جربت. هي صح تجيبها بذراعك، ولكن كي تخدم مع واحد عربي مع واحد ماشي عربي ماشي كيف كيف. ما نقولوش مسلم وماشي مسلم، نقولوا عربي وماشي عربي. انا بزاف يعيطوا لي من دبي، يعيطوا لي من قطر ويحكوا لي معاناة تاعهم. انا كي راني نهضر مانيش نهضر من فراغ، راني نهضر parce que سمعت قصص بزاف حتى من السعودية، وسمعت قصص مقودين شوية. واحدة مروكية في السعودية شادي لها ال passeport تاعها، ما بغاوش يعطوا لها passeport تاعها، من الكوزينة للشومبرا، من الشومبرا للكوزينة، من الكوزينة للشومبرا، من الشومبرا للكوزينة. عيطت لواحدة تزيري تبكي تبكي الدم، ندمت اللي راحت فما وتحوس ترجع غير المغرب، ما بغاوش يعطوا لها passeport تاعها. وحنا راكم عارفين دول شمال افريقيا متهليه في شعبها ورواح تشوف، تضرب على شعبها ورواح تشوف. شيشي الاسترالي. راحت عيني. والله عندي صاحبي يتعلم الشينوية كيما تعلمت انت في عام ولا يهدرها يلعب بها كاع. تتعلمها ليه ليه. الله ينورك المهدي. قال لك نندب بالغربة تخلع، الغربة اسمها يخلع. تهلاو لي في رواحتكم خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.